السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله. وسؤال هندسة أوجد طول بي سي. معنا هنا في دائرة متواجد فيها هنا في وتر A B، هنا مقسوم إلى جزئين هنا لأن تقاطع معاه وتر آخر سي دي، فقسموا إلى جزئين، جزء عبارة عن 6 سنتيمتر وجزء آخر في الأسفل 2 سنتيمتر هنا، والقوس سي بي بيساوي القوس بي دي. وهنا المطلوب إيجاد طول البي سي، هذا وتر أيضا مطلوب إيجاد طوله. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. فكرة الحل كالتالي: هنا لابد ان احنا نكتب المعطيات في البداية. ان انت عندك هنا طبعا هنبتدي ان احنا هنا النقطة هذه هنسميها نقطة كي، وهيكون معانا المعطيات كالتالي: ال A كي هنا بتساوي 6 سنتيمتر، وعندك هنا ايضا الكي بي بتساوي 2 سنتيمتر اللي هنا موجودة من المعطيات، وعندنا القوس سي بي هنا بيساوي القوس بي دي. طيب هنبتدي ان احنا نعمل عمل، وهو ان احنا هنصل ال A بالسي، هذه وتر آخر، هننشئ وتر آخر هنا هنصل هذه النقطة هذه، ونصل أيضا ال A بالدي، ليصبح هنا عندك ال A كي منصف للزاوية. الزاوية A هنا اتقسمت لنصين، هنا زاوية رقم 1 وهنا زاوية رقم 2، وهنا عندنا هيكون في زاوية أخرى هنا هنسميها هنا زاوية، هذه زاوية 3. وهنبتدي إن احنا نقول مع بعض بعد ما وصلنا الكلام ده كله، هنقول إن زاوية 1 بتساوي زاوية 2. هنا يبقى زاوية 1 أهي، زاوية 1 بتساوي زاوية ايه 2، لأن هنا في منصف اللي هو الاي كي ده منصف لزاوية A، فبالتالي زاوية 1 بتساوي زاوية 2. وعندك إن زاوية 3 بتساوي زاوية 2، دي 3 طبعا، واللي هنا دي فوق دي 2، زاوية 2. فبالتالي زاوية 3 دي بتساوي زاوية أيضا زاوية 2. يبقى إذا إن زاوية 1 هتساوي زاوية كام؟ زاوية 3. زاوية 1 دي تطلع بتساوي هي كمان زاوية 3. يبقى هنا عندنا مثلثين، هتلاحظ كمان إن هم مثلثين متشابهين. إيه المثلثين المتشابهين دول؟ مثلث هنا كي سي بي، كي سي بي اللي هو المثلث الصغير ده اللي انا ممكن اظلله هنا عشان نشوفه كده مع بعض، المثلث ده، والمثلث الكبير التاني ده اللي هو عبارة عن سي اي بي. مثلثين دول متشابهين، وعلى فكرة مشتركين في زاوية اللي هي زاوية مين؟ زاوية بي. وطبعا في زاويتين، قلنا زاوية 1 بتساوي زاوية 3، يبقى في هنا تشابه، يعني هنا بيشابه المثلث هنا في زاويتين طبعا متساويتين، يبقى إذا بيشابه المثلث سي اي بي. ومن خلال الكلام ده انا ممكن اطلع فيه تناسب ان السي بي بيساوي عندك ان الاي بي، وبيساوي هنا سي بي على الاي بي بتساوي كي بي على سي دي. طيب هنا عندك كمان ركز في الخطوة الجاية دي، عندنا هنا السي بي تربيع. السي بي تربيع هو طالب سي بي بس هنا السي بي تربيع دي بتساوي ايه؟ بتساوي ال A B كاملة، اللي هنا ده الوتر ده A B. شرحنا قبل كده من قبل نظريات للكلام ده كله، وشرحنا في السابق، لكن هنا في صيغة الحل مباشرة يبقى بتساوي ال A B مضروبة في ال K B، ال K B. طيب هنا يبقى دي بتساوي معانا ال دي ال A B كاملة 6 و2 يعني 8 مضروبة في ال K B في 2، يعني بتساوي كام؟ بتساوي ال 16. هنا عندك ال C B تربيع بتساوي 16. طب ما تيجي تاخد الجذر التربيعي للطرفين عشان ان انت تجيب ال C B بس، فبالتالي هيؤدي ان ال C B هتساوي 4
سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.